شي بغيتي تاني؟ انا خليت اللي خلاني. او normalement اليوم راني وحدي في الدار، راني وحدي في الدار، وكاين اللي راهو يضرب guitare. سبحان الله، ولا ال guitare اللي déclenchات وحدها ولا كيفاه؟ اصبرت نروح نشوف واش كاين. ايه خويا اللي راهو يضرب guitare. مازال ما خرجش، خليه. بسم الله. صح خويا عنده عامين ملي مات. لطيف، لا حول ولا قوة إلا بالله. اصبرت شو نروح نشوف إلا مازالو. والله غير ما كاشو. هيا يما تسمى الدار هادي بسكوتة. ناض من قبرو جبل داغون يعاود مات. لو كان أمو ناض من قبرو صلى ركعتين عاود مات، ماشي خير. جبل داغون. هو الدار هادي لازم نشوف كيفاش ندير. كيفاش ندير دوكا هدايا؟ عندي يومين خلصت الدار هادي 100 مليون ودوكا نخرج منها. هو لازم نهضر مع الجني هذا اللي راهو ساكن الدار هادي. يا الجني انت اللي راك ساكن الدار هادي لازم نتفاهموا. خلصت الدار هادي 100 مليون ولازم تعطيني 50 باش تسكن معايا، parce que c'est pas normal انا نخلص l'électricité وحدي، الماء وحدي، la connexion، وبينما من تاك تكونيكتي راك تكونيكتي مع جنيات واحد اخرين. وليت الحرام فقت لك. انا نهضر معاك، اهضر. أوه. يا ودي على بالي راك هذا، معليش دوك ناكل الماكلة تاعي ونكمل معاك. بسم الله. لما هذا راهو مسوس، نروح نجيب الملح ونولي. كدا لي الماكلة تاعي، اسمع هكذا دوك نكمل حياتي انا في الدار هادي. ما تحشمش. شوف الا انت راجل وين راك؟ اخرج لي طابي، ماشي تخبى لي كي الوليه هدايا. واحد الرخ هذه ضربه تاع خديعة هذه، parce que انت تشوف فيها وانا ما نشوفكش. قلت لك انت الا انت راجل اخرج لي هنا نشوفك ومن بعد نوري لك كذايا. راني خرجت لك يا واحد الفرشة، وري لي واش تقدر دير دوكا. الجني العزيز، رشدي العزيز.